النهارده هنعمل مع بعض فراخ محشيه. اول حاجه هنجيب فرخه متوسطه، مش صغيره ولا كبيره. هنجيب مع بعض البصل، هنقطعه زي ما احنا شايفين كده. حمص هنبقى سلقينه، ناقعينه وسلقينه. وعندنا اللوز، اللوز زي ما احنا شايفين هو محمر. بيض مسلوق، قرفه، ومعانا هنا حبه هان، طماطم، والملح بقى والفلفل والتتبيله بتاعتنا اللي احنا بنحبها، اللي هي بقى تبقى زعتر. دايما الفراخ بحب احط معاها قوي الزعتر، ريحان، بيدي طعم حلو قوي ليها، بتبقى حلوه. يلا تعالوا بقى مع بعض نبدا. اول حاجه نعملها هنعمل الحشوه. اوكي يلا هتبل وبعدين ايه احشي. هنملح، بصوا كده من جوه، هنحط الملح وهنحط الزعتر. اوكي تعالوا بقى كده تحت الجناح، كويس اهو اهو كده تمام. وهنعمل بقى ايه اهو، بصوا بقى بيلة تبقى حلوة من تحت الجلد ومن فوق الجلد، مش بس ايه، مش بس من فوق الجلد، لا احنا بنتبل كمان من تحت الجلد كويس قوي علشان طعمها يطلع معانا حلو اهو. بصل تطلع طعمها حلو قوي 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 اهو كده اهو، شايفين كده ازاي اهو. هنحط بقى الحمص. ممكن تعملي فرختين في نفس الوقت لو عندك ناس كتير شويه هياكلوا. ونحط اللوز اهو، شايفين كده حابين نحط البيض المسلوق هنحطه، مش حابينه خلاص، بس هتطلع حلوه قوي وتجديد في الاكل، فجربوها اهو كده بقى. وايه ونقفل الفراخ اهي. اوكي فين بقى الحبل اهو. يلا بصوا بقى ازاي هنجيب الحبل اهو، بصوا بقى هنجيب اهو كده، شايفين ازاي اهو. هنقدمها هنا، فاللي هعمله ان انا هحط الطماطم من تحت كده. اوكي اهو، وهنقل الفراخ كده. حابين نحطها في كيس حراري عشان تبقى اسرع، تعالوا نحطها في الكيس عشان ايه تبقى اسرع. مفيش الكيس مش متوافر، هنعمل حاجه سهله جدا. هنحطها في الصينيه زي ما انا حطاها، وهتدهن زي ما انا هدهنها، وبعدين هنعمل ايه اهو، بعدين هنقوم مغطينها كويس جدا. اهم حاجه نتاكد من تغطيتها، مش هنحط ميه ولا اي حاجه خالص. هناخدها بقى كده اهو، هنحطها كده. اوكي وبدل بقى ما هرص الحاجه هنا، انا هرص ايه معاها الحاجه هنا اهو. والكيس الحراري بيشتغل، هوريكم برضو ازاي. هنحط البصل، بصوا بقى كده تعمل صوص حلو جدا ويتشرب كله مع بعض. وناخد برضو كبشه من هنا اهو، واللوز بقى هينزل، شايفين كده. وهنحط ايه بقى القرفه، وهنحط الحبة هنا اهو، شايفين كده. نجيب بقى كده كيس، وفين اهو، وايه هنقفله اهو. بصوا بقى كده اهو، الحركة اللي هنعملها ان انا هقوم قطع من هنا كده علشان يبقى فيه تهوية. ونحط بقى، هنحط المية اهو. اهم حاجه
لما نيجي نقطع هنقطع من هنا، هتقطعيها وهي دي بصة فوق، مش ايه مش اللي تحت او اللي قدام، هتبقى دي وتطلعيها فوق. اوكي كده، وهنحط شوية مية كده من تحت وهندخلها في الفرن وتطلع لنا حلوة قوي قوي قوي. يلا اهو،